نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إنما يخشى الله من عباده العلماء قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا ولا تكن خامسا فتغلب أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما मैंने इंतहाई वाजिब और इत्मीनान दोस्तों और बुजुर्गों अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ना लाख लाख शुक्र करोड़ों फजल कि जिस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माँ के दुसान इंसान यानी अशरफुल मखलूकात से पैदा किया
अल्लाह रब्बुल इज्जत इस इंसान के बारे कुरान पाक के अंदर